حاليا راني ندير في المونتاج وعندي 60 مشترك في القناة، 60 فرحة بالنسبة لي. شكرا شكرا ألف شكر من القلب لكل مشتركة، كل مشترك. اشتركوا في القناة، خلوا لي commentaire، ربي يحفظكم. كل واحد متمني شي حاجة ربي يسخرها له ويوفقوا ليها. اليوم جيتكم بالبيتزا carrée. البيتزا carrée اللي نخدمها ما راحش نقول لكم كيما نتاع المحلات ولا هكذا ولا هكذا، لانه متاكدة وعندي ثقة انه البيتزا carrée اللي نخدمها في داري لولادي بنه بنه. اليوم راح نعطيها لكم بمقادير مضبوطة، ما عليكم غير كي تكملي الفيديو تروحي تجربيها وتدعي لي وتعاودي تولي تكتبي لي commentaire رايك فيها بصراحة. ان شاء الله تعجبكم. درتي كراس كيما وصيتك ولا مازال؟ يلا اذا راكي دايرة كراس جيبيه وروحي اكتبي فيه. رطل فرينه بالكاس اللي يرفد 250 ملي، رطل فرينه يجيك 3 كيسان ونص. زيد معاهم مغرف كبيرة نتاع خميره الخبز، المغرف ما تكونش معمره bombée، هكا تكون ممسوحة. مغرف كبيرة نتاع سكر، ديري عليهم paquet la levure، وحده خميره الحلوى، وزيدي عليهم 7 ملاعق كبار نتاع زيت، زيت نباتي ولا زيت الزيتون. ندخلوا الزيت في الفارينه ونكونوا موجدين الماء دافي. نعجنو. درت الكاس الاول، الكاس الزاوج ديت منه واحد الثلث كاس، ماشي بزاف، ثلث كاس. دوك نوري لكم شحال خليت منه. مغرف صغيرة نتاع ملح. هذه العجينة تقدروا تزيدوا فيها حبه بيض، mais البيض راه غالي. ماشي على جال البيض راه غالي ولا بصح، والله لا بلا بيض وتجي هايلة. انا دايرة des fois نديرها بالحبه نتاع البيض و des fois ما نديرش فيها البيض وتجي هايلة. نعجنوها واحد 5 دقائق ولا 7 دقائق هكذاك، شوية تكون تتلصق في اليد، شوية برك ماشي بزاف. نغطيها وتجيبي دهني، يعني الليان اللي راح تحطي فيه العجينة دهنية بشوية نتاع زيت وحطي فيه العجينة تخمر. ما تنساوش خياتي عزيزاتي عويناتي، ما تنساوش ديروا لي j'aime اعجاب على الفيديو. نظن تنساوه، انا ما عرفتش علاش المشاهدة تكون طالعه والاعجاب ماشي بزاف، والله ما عرفت على شيء السبه. الله يحفظكم عويناتي، ما تنساوش ديروا لي j'aime على الفيديو ونفرح كون نقرا les commentaires ديالكم، نفرح بزاف. يقولوا كي تتقدر القدار تنعمى البصار، تعياي توصي وتعياي تعسي، mais رب العالمين كي يكون مقدر هذاك الشيء يعني راح نوصلوا له نوصلوا له. هذه هي عيطت لي اختي تسقسي عليا. قلت لها علاش ما مشيتيش للعقيقه نتاع بنت اختنا؟ بنت اختنا زيدت، العقوبة لكم ان شاء الله، والله يطعم الجميع وما يحرم حتى مؤمن من الذرية. الكاس الزاوج تاع الماء راكم تشوفوا ديت منه ربع كاس هكذاك. قالت لي ما مشيتش، ما لقيتش وين نخلي ولادي، وتخبر فيا. قالت لي هذاك النهار اللي كانت فيه العقيقة راحت للجنازة نتاع وليد جارتها ربي يرحمه، وسبة الوفاة مات بالغاز ربي يرحمه. وهكذا جارت هذاك النهار كانت معروضة للعقيقة، مشات وخلت الولد الصغير موراها. دوك هنايا قال لك الحديث والمغزل. شوفوا راني رايحة نوجد la sauce tomate. جبت حبه نتاع بصل صغيرة وحبه نتاع زروديه صغيرة ثاني وطماطم حب تكون حمراء وتكون طايبه. حطيت هنايا الزيت في المقله والحبه نتاع البصل سكرفشتها. دوك نذبل هذا البصل في الزيت، نقليه مليح، ومن بعد نزيد عليه الحبة نتاع الزروديه ثاني. والحبه تاع الزروديه سكرفجوها في الجهة اللي تكون رقيقه باش في la sauce tomate ما تجيكمش باينة. نقليهم مليح حتى يذبالوا، ومن بعد نزيد عليهم الطماطم اللي كنت سكرفشتها. وهاد la sauce tomate اللي نوري لكم فيها هذه كنت خادمتها في الصيف ومخبيتها في ال congélateur، مرة على مرة نخرج باطه ونديرها تحت في الفريجيدير نطيب بها اللوبيا، العدس، هكا تشكاتشك، la sauce tomate. اذا بغيتو تزيدوا طماطم concentrée، الطماطم المصبره، زيدوا مغرف. راح نتبلها بالملح، الفلفل الاسود والفلفل الاحمر الحلو والثوم مجفف، puisque ما درتش فيها الثوم درت ثوم مجفف. ونخليها طيب. ثاني تبغوا تزيدوا معها ورقة تاع رند، انا الرند ما نطيبش به بزاف، ماشي كاع في الطيابات نديرو. هذه هي، ونقص لها ونخليها طيب وما تخلوهاش تنشف، ما تخلوهاش تنشف، خلوها مايهه. Parce que الا نشفتوها وتزيدوا تحطوها فوق العجينة وتدخلوها للكوشه تزيد تنشف. نكمل لكم. كي رجعت المخلوقه من العقيقة اللي كانت معروضة لها، لقات الولد متغاشي، لقاتو طايح عند ال tuyau نتاع الغاز. هو نحى ال tuyau نتاع الغاز وما على باليش كاع واش قال له راسو، عقله ما على باليش كاع واش قال له، ولا وين شافها ولا ما تدري. نحاه وقعد يشم ولا قعد يشرب فيه. هي المخلوقه كي شافت ولدها هكذاك ما تكلم لها، ما يتحرك لا يد لا رجل، ما قدرتش، طاحت ثم تغاشت حذاه. L'ambulance جات رفدتهم، عمرو خرجت ثم، ما وصلش كاع للسبيطار. الله يرحمه والله يصبر ميمتو، الله يصبر والديه عليه ان شاء الله. ماشي سهلة الغاز، ولا يعني كل عام نسمعوا الغاز يدي ارواح ويدي ارواح ويدي ارواح، مع انه يظلوا ينبهوا في التلفزيون، يظلوا ينبهوا يعني المنشورات في الفيسبوك، نظلوا نهضروا الغاز راه واعر بزاف خداع. وشوفوا الولد الله يرحمه ما بالش كاع عقله واش قال له، كان حسبها لعبه وقيلا راح غير يلعب ولا حتى خرجت عمره. وصوا ولادكم مهما يكون وليدك صغير وجيبيه حداك ووريله باللي هذا ال tuyau راه واعر، هذا الغاز راه danger، يعني وعيه وفطنيه وهكذا باش يولي يخاف ما يروحش الحاجة اللي تاذيه. ما تغفلوش على ولادكم، راهم امانه عندنا، غدوه ان شاء الله عند ربي نتحاسبوا عليهم، غدوه يسقسينا ربي عليهم. والولد غير ما تشوفيه يدور قدام عينيك، تشوفيه يعني حسو انقطع، غير نوضي عارفي بلي راه يدير في حاجة، غير نوضي ما تغفليش. هكا كي نروحو حنا لدارنا ونتلاقاو حنا الخواتات ونقصروا ونجمعوا، تجي لينا مامي ذاك تجي لينا نوضوا ولادكم راهم قطعوا الحس، نوضوا وشوفوا ولادكم. هذه هي، parce que الصغير ما يعرفش. نعاودو نولو دروك لل recette. شوفوا راكم شفتوا la sauce tomate مازالت مايهه، عاد كون خليتها مايهه اكثر من هكاك. زدت لها الزعتر، الزعتر مجفف يابس. دروك راكم شفتوا العجينة كيفاش خمرت. جبت هنايا الصواني دهنتهم شوية نتاع زيت، والعجينه من الاحسن ما تكسرولهاش الخموريه، غير هكذاك وقطعوها، يجيكم زوج خبزات، زوج خبزات كبار. ها من الصواني تاعي هادو تاع ال four اللي يجوا في ال cuisinière. دروك انا واش ندير، نروح نخدم المايونيز ومن بعد نجي نخبزهم. كاش نهار راح نحط لكم ال recette بالتفصيل، دروك غير باش الفيديو ما يجيش طويل. نخبزهم، العجينة راهي هايلة. نجيب فرشيطه نثقبهم ونحط la sauce tomate. هذيك la sauce tomate اللي طيبتها دات لي زوج خبزات. تسخنوا الكوشة مليح، شعلوا لها من الفوق ومن التحت، سخنوها مليح ومن بعد دخلوهم يطيبوا. من التحت النار تكون متوسطه، ومن الفوق لازم تنقصوا للنار باش هذيك la sauce tomate ما تنشفلكمش. كاينه اللي ما يشعللهاش من الفوق، بصح انا ما نبغيش، نبغيها تتحمر شوية من الفوق، ما نبغيش، ما تعجبنيش هكذاك. نتوما هذه ترجع لكم. انا نقص لها من الفوق، نقص لها بزاف. رشيت عليها شوية نتاع زعتر يعطيها واحد البنه هايلة، زيتونات. دخلتها طيب، حمرتها مليح مليح من تحت، وهذيك هي غير خرجتها درت لها شوية نتاع زيت الزيتون، واحد البنه باش نحكي لكم، ومايونيز من الفوق كيما راكم تشوفوا. بهدلتها بالمايونيز، بهدلتها. هنا في الحق كان مقابلني وليدي وكنت زعفانه منه ما يتصنتش، وهو مقابلني ويقول لي ماما ما تكثري لهاش المايونيز، وانا كي كنت زعفانه منه ومقلقه منه قلت له سكارة فيك نعمرها مايونيز. بيتزا carrée بهاد العجينة تجي بنينه بزاف بزاف، انا ما تخطينيش. دروك ما عليكم نتوما غير تجربوها. دروك نخليكم بين يدين الله.